اليوم غادي نهضرو على بوشفاحة القبار. يعني اي واحد من اليوتيوب ديال الكراغلة سمع ولينا نعرفو الحقائق ديالو. كل مدينة في الجزائر تعطيونا معلومات بحال هذاك مهدوم الفم ديال فردينيو ابن دولة الجزائر شرف الدين. عرفنا الخماسة، عرفنا شنو كانوا تيديرو في صغرهم. بحال هاد بوشفاح هذا اللي على الصورة، هذا كان قبار، يعني تعرفوه من وجهه، سبحان الله العظيم، وجهه باينة يعني ديال أصحاب القبورة، يعني من الكرموس ولا تيبيعو الخبز نهار الجمعة، تيكونو في القبورة تيبيعو البادة، تيكونو تيمشيو تيطلبو الخبز ويطلبو الكرموس، يعمرو البيدوزات للناس اللي تيكونو زيارة. سبحان الله العظيم، تتلقى هاد الأنواع هادو شوفهم من وجهو، راك سميهم من وجهو، سموهم في وجوههم. يعني أي واحد سبحان الله العظيم الخدمة ديالو تتجيلو مع وجهو. كاينة ولا تتلاحظو؟ ولا تلاحظها. سبحان الله العظيم، كسال بالحمام باينة عليه في وجهو، بناي باينة عليه في وجهو، موسيلو باينة عليه في وجهو، القبار. هاد القضية ديال القبور ما غاديش نضحك عليه، عادية عادية. علاش ما صرحش بها في شي live، حنا نديرو معاه شوية ونعرفو الحقيقة ديالو. وسمعنا شي محاولات ديال الشعوذة، وهادي مازال ما مأكدش منها هادي، يعني ما نكذبوش، يعني لحقاش الناس صحابو في هذيك البلاد ديالو في الجزائر قال لك بانت عليه واحد المال الفلوس، قطع ما بقاش يمشي للزيارات ديال القبور، قال قطع، قال لك قطع، قال لك دار التليفون ايفون، دار البيسي، دار داكشي ديال اليوتيوب ديالو، قال من تما مبقاش يمشي للقبور. يعني هاد الخدمة هادي شريف أحسن لك من النميمة نتاع هذا محمد السادس. ها المغاربة شنو دارو، وديها بعدا في طازك، بعدا شوف نتايا في الجزائر كي دايرة الجزائر. حنا كان حنا عندنا الفيضانات، راه نتوما عندكم الفيضان. المهم نشوفو نعرفوكم على هاد بوسفاحة.